فنرجع ونقول: ومن هؤلاء من يعلم أن علم الله به في جميع أحواله هو ما كان عليه في حال ثبوت عينه قبل وجودها، ويعلم أن الحق لا يعطيه إلا ما أعطاه عينه من العلم به فعلمه، وهو ما كان عليه في حال ثبوته، فيعلم علم الله به من أين حصل. سر من الأسرار. ربنا يعلم بيك من علمه بنفسه. وما ثم صنف من أهل الله أعلى وأكشف من هذا الصنف، فهم الواقفون على سر القدر، وهم على قسمين: اللي بيعلموا إن علم الله بيهم، وأن الله لا يعطيهم في الحال أو في جميع أحوالهم إلا ما سبق أن أعطاهم لأعيانهم الثابتة في علمه، وأن ظهور هذه العطاءات تنتمي إلى العلم بسر القدر. هؤلاء الناس صنفان، قسمين، وهم على قسمين: منهم من يعلم ذلك مجملا، ومنهم من يعلمه مفصلا. والذي يعلمه مفصلا أعلى وأتم من الذي يعلمه مجملا. من الذي يعلمه مجملا فإنه يعلم ما في علم الله فيه، إما بإعلام الله إياه بما أعطاه عينه من العلم به، وإما بأن يكشف له عن عينه الثابتة وانتقالات الأحوال عليها إلى ما لا يتناهى وهو أعلى. يعني إما أنه هو علم العلم اللي احنا اتكلمنا فيه ده، أنه الله أعطاني عطاءات علم مجمل، فيعلم أن كل اللي هيجيني من اللي كتبه لي في سابق علمه قبل وجودي. ومنهم من يعلم التفصيل، يعلم تفصيل ما أعطاه الله له في سابق علمه، فيعرف اللي هيحصل له بعدين، إما بإعلام الله له كسيدنا الخضر عليه السلام، علمه الله، آتاه يعني رحمة من عنده وعلمه من لدنه علما، فعارف هو عند الله، وعارف الله أعده لأي وظائف. وربنا سبحانه وتعالى لابد ان هو قال له انا همدك في الحياة، فعنده تفاصيل بإعلام الله له، أو يكون كشف الله له عن عينه الثابتة. وقلنا قبل كده في الفصل الآدمي إنه الأعلى من أهل الكشف من إذا رآه علم أنه لم يرى إلا نفسه. فإحنا قلنا إنه الأعيان الثابتة هي معلومات علم الله، ومعلومات علم الله غير زائدة عن علم الله، والعلم ما هوش صفة زائدة عنه سبحانه وتعالى. فإذا أشهدك عينك عنده فلا تظن أنك شهدته لما علمت من توحيد العلم والمعلوم والعالم، وإنما شهدت نفسك. فإذا شهدت نفسك وما أعطاك الله سبحانه وتعالى على التفصيل علمت ما أنت قابل له في الأحوال. قلنا وهو أعلى، فإنه يكون في علمه بنفسه بمنزلة علم الله به. إن ربنا يعني زي ما ربنا عارف هو هيعمل فيه أعلمه بالخطاب أو الكشف
أنا أعلم إنك كذا، فيعلم نفسه كما يعلمه الله بإعلام الله له بهذا الشأن. لأن الأخذ من معدن واحد إلا أنه من جهة العبد عناية من الله سبقت له، هي من جملة أحوال عينه الثابتة، يعني يعرفها صاحب هذا الكشف إذا أطلعه الله على ذلك، أي على أحوال عينه. معلش هتكلم أقف عند حتة إيه عشان ما حدش يجي بعد كده يقول لي أنت ما قلتهاش. لأن الأخذ من معدن واحد، يعني علم الله بيك هو علمه بعينك الثابتة وما أعطاه لعينك الثابتة، فهو عارف أنت هتعمل إيه في جميع أطوارك، يعلم ذلك بعلمه لما في عينك الثابتة. فهنا حكاية الأخذ من إيه؟ من معدن واحد، يعني علم الله بيك من نظره إليك في عينك الثابتة، وإن كنت من أهل هذا الكشف فعلمك بنفسك من نظرك إلى عينك الثابتة. هي دقيقة شوية يعني بس تعدي. إلا أنه من جهة العبد عناية من الله سبقت له، هي من جملة أحوال عينه يعرفها صاحب هذا الكشف إذا أطلعه الله على ذلك، أي على أحوال عينه، فإنه ليس في وسع المخلوق إذا أطلعه الله على أحوال عينه الثابتة التي تقع صورة الوجود عليها. يعني اللي بيحصل لك ده صورة لما في عينك الثابتة من الشؤون الإلهية. ليس في وسعه يعني أن يطلع في هذه الحال على اطلاع الحق على هذه الأعيان الثابتة في حال عدمها. يعني أنت ما تعرفش الأعيان الثابتة دهيت كانت هي ذاتها معدومة، يعني أنت كنت معدوم ووجدت ولك عين ثابتة عنده في علمه، ولكن عينك الثابتة نفسها وإن كانت موجودة في العلم الإلهي فهي لها نسبة إلى العدم. ليه؟ لأن عينك الثابتة مجموعك، ولولا أن سبق وجودها في علم الله عدم لكانت قديمة بقدم الله، وهذا محال. الناس برضو إيه تظن أن سيدي محي الدين في كلامه عن العين الثابتة ممن يقول بقدم الإنسان، فبيقول لهم لا، أنت لو أطلعك الله سبحانه وتعالى على عينك الثابتة ورأيت أحوالها فعلمت علم الله بك، فأنت لا تعلم علم الله بعينك حال عدمها، لأنه هي مش موجودة كمان كان يعلمها، فإذا ما هي مش قديمة ولا حاجة. ولذلك سيدي محي الدين في الأزل في كلامه عن الأزل يقول إيه، وربما يعني سمي أزل لأن العقول زلت فيه، يعني الخوض في الأزل يجعل العقول إيه تزل، فكل من خاض فيه بعقله فقط قال بقدم العالم والعياذ بالله. يعني أن يطلع في هذه الحال على اطلاع الحق على هذه الأعيان الثابتة في حال عدمها، لأنها نسب ذاتية لا صورة لها.
فبهذا القدر، لأنها نسب من العلم يعني، والعلم ذاتي، فبهذا القدر نقول إن العناية الإلهية سبقت لهذا العبد بهذه المساواة في إفادة العلم. ومن هنا يقول الله حتى نعلم، لنبلوكم حتى نعلم، وهي كلمة محققة المعنى، ما هي كما يتوهمه من ليس له هذا المشرب. نقولها ولا نعديها؟ يعني هو بيقول كلمة محققة وما قالش محققة ازاي، ولكن يعني الواضح لي أنا إن نون نعلم هي إشراكك في العلم. إن هو يعني أنا سبحانه وتعالى يعلم، ولكن الحجة تقام على العبد إذا علم، فيختبر الله العباد حتى نعلم أنا وإنت، الله سبحانه وتعالى وإنت تشتركوا في العلم بحالك وبفعلك، فتعرف مآلك، فتكون شاهد على نفسك. مش عرفت؟ عرفت ايه؟ عرفت اللي ربنا عارفه عنك. ما تقولش لما هو عارف عني كده بيحاسبني ليه؟ لا، هنعلم مع بعض ان انت كده عشان انت عايز تبقى كده، وان انت كنت ممكن ما تبقاش كده، وانه في السبق يعلم ان انت عايز تبقى كده. وغاية المنزه أن جعل ذلك الحدوث في العلم للتعلق، وهو أعلى وجه يكون للمتكلم بعقله في هذه المسألة، يعني اللي هو بقى العلم الله بالجزئيات. فالمنزه يقول إيه؟ يعني هذا علم عند الله، يعني علم في ذاته، وعلم يتعلق بالمعلوم. فبما ان المعلوم محدث، فالعلم دوت له نفس النسبة. مش ان الله له علم محدث، لا، هو له علم متعلق بالحادث. ده المنزه يعني. لولا أنه أثبت العلم زائدا على الذات، فجعل التعلق له لا للذات، وبهذا انفصل المحقق من أهل الله صاحب الكشف والوجود. صاحب الكشف والوجود لا يثبت العلم زائدا عن الذات. الكشف والوجود يعني مقصود بها إيه؟ لا يذهله كشف. بيبقى وقت الكشف في غاية الحضور، اللي هم يسموه ايه؟ صاحب البقاء، او ايه؟ فناء الفناء. ان الواحد في المشاهدة بيفنى، ولكن ربنا سبحانه وتعالى ممكن يختص عبد فيعطيه قوة ان يفني فناؤه فيبقى، فيقال عليه من اهل الكشف والوجود. ثم نرجع الى الاعطيات، فنقول إن الأعطيات إما ذاتية أو أسمائية. فأما المنح والهبات والعطايا الذاتية فلا تكون أبدا إلا عن تجلي إلهي، والتجلي من الذات لا يكون أبدا إلا بصورة استعداد المتجلى له، غير ذلك لا يكون. فإذا المتجلى له ما رأى سوى صورته في مرآة الحق. بيعيد نفس القضية اللي ذكرها في الفصل الآدمي.
وما رأى الحق. يعني اللي يتصور ان واحد بيقول ايه ربنا تجلى، فيقول لك يا عم ده عايز يقول ان هو شاف ربنا، فسيدي واحد يقول لا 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 لا، التجلي بيبقى على قدر استعداد المتجلى له، والمتجلى له مهما رأى فاستعداده على قده، يبقى ما رآش إلا صورته ولم يرى الحق سبحانه وتعالى. وإن قال رأيت الحق فكان الأولى أن يقول رأيت الحق على صورتي. ومن هنا المثل طبعا القرآني في التجلي قصة سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام. قال ربي أرني أنظر إليك، فقال لن تراني. لن تراني ليه؟ لأن استعدادك لا يقوى على أن تراني، ولكن لو شاء الله أن يخلق فيه الاستعداد ليراه لأراه، فلا تحجير على قدرة الله. لأن ما الفرق بين النظر والسمع؟ هذه حاسة وهذه حاسة. هل تتصور أن كل أحد يقوى على أن يسمع الله، يسمع كلام الله؟ إذن ربنا سبحانه وتعالى أعطى سيدنا موسى عطاء ذاتيا سمعه به حين كلمه. لماذا لم يعطيه عطاء في بصره ليراه؟ سؤاله. وإذ قالوا لسيدنا موسى يا موسى لن نؤمن بك حتى فأخذتهم. سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام كان يعلم الله علما هو علم نبي من أولي العزم، وكلمه الله تكليما. لماذا يطلب أن ينظر إليه؟ طلب أن ينظر إليه من أجل بني إسرائيل. تصور ان المشهد كان فردي تصور ساذج. نتصور ان ايه؟ انه سيدنا موسى كده خد جنب كده في الجبل وقال له انا عايز اشوفك يا ربنا، فربنا تجلى للجبل فسيدنا موسى ايه؟ صعق. لا، سيدنا موسى طلب شفقة على قومه لما قالوا له لن نؤمن بك حتى نرى الله جهرة، فقال له وريني بقى يا رب، ووريهم ضمنيا. فقال له طالما انتوا حاجة واحدة كلكم ما تستعدوش، كلكم مش مستعدين. فأخذتهم الصاعقة. فلا تتصور ان الصاعقة أخذت سيدنا موسى لوحده وأخذتهم ايه؟ لوحدهم. هذه آية من آيات الله ولا تتعجب منها. مين اللي كان بيقول لي أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ لا، مش عجبا ولا حاجة. ليه؟ ما هو أخذتهم الصاعقة، أو أماتهم الله ثم أحياهم، أو اللي أماتهم 100 عام، أو سيدنا عزير اللي قال له كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. انظر إلى طعامك وشرابك لم يتسن، وانظر إلى حمارك. إذن أصحاب الكهف والرقيم ما هماش آية مفردة في الكون، ده حصل كتير، ده حصل لجماعات
بني إسرائيل أخذتهم كلهم الصاعقة. جماعة اللي كانوا مع ايه سيدنا داود اللي ماتوا، أماتهم الله ثم أحياهم، اللي قال الله موتوا. فكتير كتير. فما تستعجبش انه سيدنا موسى لم يرى الله، ولا تفضل يعني سيدنا محمد كما قال لنا لا تفضلوني على يونس ابن متى. وقلنا الحكايه دهيت حكايه التعرف عند سدرة المنتهى والتعرف في ظلمات بطن الحوت. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى حتى لا يخطئ حد ولو في نفسه فيظن أو يفضل يعني. وطبعا ربنا فضل سيدنا محمد، فإذا فضلنا بتفضيله فإحنا تابعين في التفضيل. ولا حد يقول إيه أصل سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام رأى وسيدنا موسى ما رآش، فيقول له لا، وكلم الله موسى تكليما ولو أراد أن يريه لخلق عنده القوة التي يراه بها، ولكنه عندما طلب من أجل بني إسرائيل طلب طلبا جماعيا، فكان الحكم بحسب استعداد الجماعة فصعقوا. والله أعلم. فإن والتجلي من الذات لا يكون أبدا إلا بصورة استعداد المتجلى له، غير ذلك لا يكون. فإذا المتجلى له ما رأى سوى صورته في مرآة الحق، وما رأى الحق ولا يمكن أن يراه. جماعة اللي بيقولوا سيدنا محي الدين بيقول لك التجلي عامل نفسه بيشوف ربنا، هو بيقول ولا يمكن أن يراه مع علمه أنه ما رأى صورته إلا فيه، كالمرآة في الشاهد إذا رأيت الصور فيها لا تراها، مع علمك أنك ما رأيت الصور أو صورتك إلا فيها. فأبرز الله ذلك، خلق يعني المراية دي، مثالا نصبه لتجليه الذاتي ليعلم المتجلى له أنه ما رآه. وما ثم مثال أقرب ولا أشبه بالرؤيا والتجلي من هذا. واجهد في نفسك عندما ترى الصورة في المرآة أن ترى جرم المرآة، لا تراه أبدا البتة، حتى إن بعض من أدرك مثل هذا في صور المرائي ذهب إلى أن الصورة المرئية بين بصر الرائي والمرآة. فين الصورة؟ كلام بقى في الايه؟ في العلم والبصر والشعاع. فقال لك الصورة اللي انت بتشوفها في المراية تحسها جوه المراية، يعني المراية سطح، هي متكونة من انعكاس الضوء في نقطة بينك وبين المراية، نقطة منتصفة بينك وبين ايه؟ المراية. بعضهم قال كده يعني. هذا أعظم ما قدر عليه من العلم والأمر كما قلنا وذهبنا إليه، وقد بينا هذا في الفتوحات المكية. وإذا ذقت هذا ذقت الغاية التي ليس فوقها غاية في حق المخلوق، فلا تطمع ولا تتعب نفسك في أن ترقى في أعلى من هذا الدرج، اللي هو معرفتك بنفسك ومشاهدتك لنفسك. فما هو ثم أصلا، مفيش، ما تحاولش. اوعى تفتكر نفسك مهما صفيت ومهما تجلى الله لك أنك سوف تراه. سوف ترى نفسك في مرآة الحق تعالى، هذا أعلى الكشف. فما هو ثم أصلا، ما فيش هناك يعني حاجة تانية أكتر من كده. وما بعده إلا العدم المحض. خلاص بقى، لو واحد يعني في حاجة أو في حاجة بعد إن أنا ربنا يتجلى لي، وتجلى لهم صعقوا، فمين يقدر على التجلي؟ من يعلم أنه لن يرى إلا نفسه، فمش هيصعق لما يرى نفسه في مرآة الحق
سبحانه وتعالى. فهو مرآتك في رؤيتك نفسك، وأنت مرآته في رؤيته في رؤيته أسمائه وظهور أحكامها، وليست سوى عينه. يعني هو ربنا سبحانه وتعالى يعني خلق الخلق فأحببته أن أعرف. فلما ينظر إلى الخلق اللي هما الدنيا وما فيها، ما تجيش جناح بعوضة عنده، فيرى في الخلق أسماء وأحكامها. وأنت يعني يرى في مرآة الخلق أسماءه وأحكامها في الخلق، وأنت ترى في مرآته نفسك، لا أكثر من هذا. فاختلط الأمر وانبهم، فمنا من جهل في علمه فقال العجز عن درك الإدراك إدراك. هنا يا جماعة نقف عند الكلمة دي برضو شوية، لأنه وإن نسبت هذه الكلمة إلى سيدنا أبو بكر الصديق، وبعضهم نسبها إلى سيدنا علي ابن أبي طالب رضوان الله عليهم، العجز عن درك الإدراك إدراك، يعني زي إنك تفهم ده أمر يعني يكون، ولكن قد تعجز عن فهم الفهم. فكذلك أن تدرك هذا معقول وحاصل، ولكن قد تعجز عن إدراك الإدراك ذاته. فده مستوى من علم حتى تحير، فقال العجز عن درك الإدراك إدراك، يعني مجرد عجزي أن أدرك حقيقة إدراكي لله سبحانه وتعالى فهذا إدراك، وإدراك عالي. إن أقول أنا عاجز عن أن أدرك إدراكي لله، رغم أن أنا مدرك أن الله موجود، ربما أدرك أسماءه وأدرك صفاته وأدرك كذا وأدرك كذا، بس تجاب يعني ده منين؟ بالدلالة العقلية يعني؟ ده الفلاسفة بتوع الدلالة العقلية والمتكلمين ساعات بيتخانقوا مع بعض وبيخطئوا بعض. فأنت مدرك وجود الحق سبحانه وتعالى بإيه؟ بإدراك قد تعجز عن إدراكه، فهذا إدراك. ومنا من علم فلم يقل مثل هذا، وفي ناس علموا هذا العلم فما قالوش العجز عن إدراك عن درك الإدراك إدراك، وهو أعلى القول، يعني أعلى كلمة تتقال هي اللي في مستوى إيه؟ العجز عن درك الإدراك إدراك. بل أعطاه العلم السكوت، يعني علم آخر فقرر إنه يسكت وما يتكلمش فيه. ما أعطاه العجز، مش عجز عن أن يدرك الإدراك، لا أدرك الإدراك. زي ما في علماء دلوقتي بيدرسوا حاجة اسمها فهم الفهم، فبيعرفوا كيف تحدث عملية الفهم، كيف تحدث عملية الإدراك، كيف ترى العين، كيف تحس الأصابع. في زمن ما كانش حد يعرف كيف تحس الأصابع ولا كيف ترى العين.